السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير والصحة جيدة ان شاء الله في هاد البرد هادي. اليوم بغيت نهضر معاكم واحد الوصفه ديال الاولاد الصغارين ديال السباغيتي ولا مقرونيه مع الصلصه البيضاء شويه د الحمص، كتجي زوينه كتعجب الوليدات الا بحال طيب انا الوليدات ديالي شي حد كيعجبو شي حد لا. المهم ساهل، الوليدات كيحضروا في 5 دقائق. خليكم معايا نشوفوا المقادير وطريقه التحضير. عندي واحد البصله هي كنقطعها طريفات صغارين غير بيدي، ما كان عشوار ما كان المحكوك كنقطعه عادي. ايوا عندي هاد الجانب واحد الكلميله ولا مارميطه كندير فيه الماء وشويه د الزيت وشويه د الملحه باش نطيب به المقرونيه. صافي بعد ما قطعت البصله غادي ندير شويه د الزيت نخليها تشحر. هي بعد ما تشحرت مزيان غادي ندير معاه صدر ديال الدجاج قطعتها طريفات صغار. ها هو كي جا، حيت الوليدات ما ياكلوش اللحم ولا شي حاجه المهم ياكلوا شي شويه ماشي بزاف. المهم كل واحد شنو عنده. كاينين الوليدات كياكلوا الخضار واللحم، وعاد هاد الأكلة ديال اللودل ولا سباغيتي ولا المقرونيه كتعجب حتى الكبار. علاش لا كيبدلوا شي شويه الغدا ولا العشاء ولا اللي كان شويه د الملحه. حيت حنايا المغاربه كنستعملوا الطواجن والمرميطات بزاف، حيت هذاك بالخضار وداك الشيء ما كيعجبوش الوليدات بزاف. انا درت هنا شويه د السكينجبير وشويه د الابزار صافي مع داك الشيء. وفوقاش غادي تشحر مزيان غادي نزيد عليه شامبينيو ولا ما عرفت بالعربيه ولا مازيغيه. كيجي ولا ديروا الا عندكم طري هو هذاك اللي ديروا حتى المعلب ماشي مشكل، هو هذاك الشامبينيو. صافي غادي نشحروه معاه مزيان حتى يتشحروا مزيان. طيب كيتشحر غادي ما نديرش بزاف الخضر اليوم، غير هادي. عاد هنا كيستعملوا هذاك المكونات هذاك المقرونيه حتى في الريستورات كيستعملوهم في هذا الصوص البيضاء هذاك الطريقه هذه كيستعملوهم بزاف. هيا المقرونيه ديالي قريب تسلق ليا. انا درت غير هذا الشكل عادي ماشي شي حاجه اخرى. غادي ندير معاه هذاك القشطه الطريه ولا الكريم الطياب، ها هو مكتوبه فيه تمكوخن ديال الطياب. هذاك الكريمه اللي عجبكم ديروا فيه بشويه بزاف باش يجي فيه المرقه بزاف، هي اللي اختياري. انا جات شويه عاقده، اللي عجبكم تجي شويه فيه المرقه ديري شي 2 العلب. انا درت غير وحده وراه كتجي معقده احسن، ما كيعجبوش فيه المرقه دوقه. المهم كل واحد الذوق ديالو. هو ما بعد معقده جات زوينه لذيذه. المهم الكلاو والوليدات حتى الكبار جاو لذيذه مزيان. المهم ما نقولكمش حتى تجربوا الا بغيتو تجربوا جاتكم زوينه. دابا غادي نجيب المقرونيه ديالي ونخلطها مزيان نخليها تشرب هاد لاصوص هادي وصافي. هو داكشي ساهل التحضير، هو بالصحه والراحه. عفوا حيت الصوت ديالي، حيت البروده ديما كان الصوت كيتغير هذاك الشيء الجو، شي مره البرد شي مره لا.
غادي نخلطها مزيان صافي. التقديم الاختياري الا بغيتو تقدموا مع شي سلطه ولا شي حاجه اخرى. انا درت شويه فيه عليه، انا قدمتها عاديه. انا بقيت كنحركها باش تشرب هي سخونه، ماشي دغيا كنديرها ونهزها. صافي نجيب الطبسي ديالي ونبقى نعمر الوليدات. كتحضر دغيا في 5 دقائق بنادم واخا يعكز يدير شي طاجين ولا شي قلمه شي القميله كبيره، وهذاك دغيا كتحضر فيه المنافع، فيه الدجاج، فيه الشامبينيو. واخا هذاك النهار درت في البول خضر جا زوينه. هكاك غادي نزوقها شويه د القزبر الفوق ولا المعكنوس وشويه د الفرماج الا بغيتو، الا كيعجبكم فرماج محكوك ولا اللي بغيتو اللي عندكم عاوتاني. صافي بالصحه والراحه. الا عجبكم ما تنساوناش لايكات والاشتراكات. ايوا هنا غادي نقدم معاكم واحد السفنج الاصيل المغربي الريفي كيديروهم لجدادنا من شحال هادي، فوقاش يطيبوا، فوقاش يديروا الخبز في الصباح ما يكونش فيهم، ما عندهمش مازال الخبز ما كيتعطل في الطياب، كيحيدوا واحد فوقاش يعجنوا الخبز. هذاك كيتعجن الخبز انت غير بالملحه والماء والخميره، المهم مجموع بالماء السخون ماشي سخون بزاف على حساب. فوقاش يعجنوا الخبز بشحال هادي كيحيدوا واحد الخبزه حتى مع الجناب، فوقاش يديروا الخبز في الفران ولا في نافيتيب، وغادي شي وحده غادي يقرصوهم كيقطعوهم طرافين مربعات ولا مثلثات اللي بغيتهم، ولا دايرين في القطاعه ديروهم الثقبه في الوسط اللي عجبكم، الفورمه اللي عجبكم كيقرصوهم هكاك بحال هكا الخبز. المهم خبز كيديروه في الفران، وحده غادي نقطعها نديرها في الزيت كتجي يا سلام لذيذ، ما كيشربش الزيت، سهل التحضير، كيعجب الوليدات حيت الا فيه الحليب ولا شي الخميره ولا شي حاجه ما كياكلوهمش صراحه بزاف. واخا المهم دغيا كيخسر الا بقى ليك في الدار هكاك، واخا بقى 2 ولا يومين غادي تسخنيه ما فيه ما يخسر، ما فيه حتى شي حاجه شي المكون اخر هذيك. المهم غادي نحيدهم هادي، غادي نقطعها نديرها في المقله طيب بحال السفنج. المهم السفنج المغربي الاصيل هذاك كيديروه شحال هادي القديم الزمان. ايوا شي الاخر غادي نديرها الخبز. ايوا المهم خليكم معايا حتى النهايه تشوفوا كي جا ما فيهش الزيت، ما خاوي من الداخل، جي زوين الكوتي ولا في الصباح تشربوا مع اتاي. ايوا عاد كتسناو الخبز حتى يوجد. ايوا المهم خليكم معايا، الا عجبكم ما تنساوناش اللايكات الاشتراكات فضلا وليس امرا. ايوا السلام عليكم في فيديو اخر ان شاء الله.